عسلامة ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. Bon، توا الوقت 8 متاع الليل. به، اليوم باش نحكي لكم على حاجة تخص الذكاء الاصطناعي من غير ما نستعمل الذكاء الاصطناعي، خاطرني باش نحكي على حاجة مهمة ياسر اللي هو تأثير الذكاء الاصطناعي على الطبيعة. يمكن نحنا كي جاء الذكاء الاصطناعي العباد الكل هكا تحمست له على خاطر يربحنا وقت، يخلينا soi-disant نكونوا plus créatifs ونصنعوا حاجات قبل ما كناش نصنعوها كيما التصاور والفيديوهات وما الى ذلك. لكن حتى لو كان نستعملوا ادوات اللي هي gratuites، ما نصرفوش عليها فلوس، فانه قاعدين ندفعوا في فاتورة اخرى، فاتورة الماء، فاتورة الضوء وفاتورة الانبعاثات الغازية. وهذه من الحاجات المهمة اللي كان نحبوا بالحق نديفلوبيو ثقافة الذكاء الاصطناعي لازمنا بالحق نخمموا فيها ونكونوا واعيين بها باش يكون الاستعمال متاعنا استعمال مسؤول وفما ترشيد للاستهلاك نتاع الذكاء الاصطناعي. ما يكفيش اني نعرف نستعمله techniquement الذكاء الاصطناعي، لازمني زاده نكون واعي بالاثر نتاعو، l'impact نتاعو على الطبيعه. باهي، خليني نبدا نحكي لكم شوية. الوكالة الدولية للطاقه، باش نبداو بالضوء، قالت انه عام 2025 les data centers، اللي هما les centres الكبار اللي فيهم les ordinateurs الكبار اللي يعملوا les calculs باش يعطيونا الاجابة ال optimisée، ال consommation نتاعهم وصلت ل 485 térawattheure. اش معناتها؟ معناها 485 بعدها 9 صفار. باش نبسط لكم شويه، ستاغ عام 2024 قالت أنه تونس consommات ما يعادل 22 térawattheure في عام 24. اش معناتها؟ معناها les data centers اللي consommaوه في عام يكفي باش يخلي تونس الضوء متاعها يخدم وما يقصش لمدة 22 سنة. بطريقة أبسط، لو كان عندنا مليون climatiseur يخدموا 24000 BTU 24 sur 24، فانهم ينجموا يقعدوا يخدموا 22 سنة دون انقطاع اذا اعطيناهم الطاقة اللي consommaتها les data centers عام 2004 2025. Bien sûr، راهو les data centers ما همش يخصوا كان ال IA، لكن ال IA تتسمى من اكثر الحاجات اللي تconsommi طاقة خاطرها في تطور مستمر، خصوصا مع ظهور ال automation و les agents IA اللي قد ما نقدموا ونطوروا فيهم هال les outils باش نزيدوا نقويو في ال consommation تاع الطاقه. هذايا بالنسبة للضوء. نجيو توا للماء. Gemini قالت، عطات كيما بحث ولا عطات كيما دراسه، قالت انه كي نبعثوا احنا requête بسيطه، اش معناتها؟ مثل تجي تقول انت ل Gemini، تقول له بربي شوف لي الطقس على جمعه كاملة كيفاش مش يكون في تونس العاصمة الجمعة الجايه. فهذه ال requête البسيطة انت كي باش تبعثها لل data center، bien sûr باش يخدموا الماكينات، والماكينات كي باش يخدموا باش يسخنوا، كي باش يسخنوا باش نستحقوا انه احنا نبردوهم، باش نستحقوا الماء. Bien sûr يستحقوا الماء العذب، مش اي ماء، يعني اللي نجموا نقولوا انه ماء صالح للشرب. فانه ال requête البسيطة هذه باش تconsommi 0.26 مليلتر، 5 قطرات ماء. يقول القائل 5 قطرات ماء حكاية فارغة، لكن هات نحسبوها autrement. نتخيلوا تقريبا شطر سكان العالم، 4 مليارات، يستعملوا يوميا ال AI ويستعملوه بمعدل 10 requêtes متوسطين في النهار. هذايا باش يوصلنا الى consommation نتاع 10 ملايين ايترا ماء في النهار. 10 ملايين ايترا ماء هو ما يعادل 5 ملايين دبوزة ماء و2 ايترو صالحة للشراب. مع انقطاع وقصان الماء نجموا نفهموا l'impact الكبير نتاع ال IA على حياتنا وسير حياتنا اليوميه. مش معناتها احنا كي نستعملوها راهو قاعدين نتسببوا، لكن قاعدين نساهموا. اذا كان الاستعمال غير، ما ثماش ترشيد في الاستعمال لل IA، فان نساهموا بطريقة او في اخرى في قصان الماء وقصان الضوء. نجيو توا لل consommation تاع CO2. الوكالة الدولية للطاقة تقول انه ال consommation، معناها الانبعاثات الغازية نتاع CO2. نتاع ال IA في عام 2025 تقدر بحوالي 180 مليون طن من غاز ال CO2. اش معناتها هذه؟ كان نجيو نبسطوها بشوية حسابات كما نعرفوها احنا، نتخيلوا عندنا كرهبه، الكرهبه هذه نخدموا بها كل نهار ونتنقلوا بها بمعدل تقريبا 200 كيلومتر في النهار، ونخدموا ال climatiseur في الصيف والشوفاج في الشتاء، فانه احنا باش ت consommer لنا تقريبا 7 لتر في 100 كيلومتر، معناها في النهار باش ن consommer و 7 لتر essence. Donc 700 لتر essence هذوما باش يكونوا سبب في انبعاث 16 كيلو CO2 على العام كامل. كان كل نهار نفس ال consommation، باش نوصلوا الى 5.9 طن من الغاز ال CO2 على العام كامل باش تخرجه لنا الكرهبه هذه. به، اللي هو ماهيش حاجة هينة راهو، معناها حتى كرهبنا عندها impact. لكن هذا مش موضوعنا اليوم، موضوعنا surtout على ال IA وتاثيرها على المحيط. فاحنا كان عندنا كرهبه واحدة تخرج 5.9 طن في العام، فانه باش نوصل لل consommation تاع les data centers تحب لنا 30 مليون كرهبه كل نهار يخدموا، يمشيو 200 كيلومتر على العام كامل، يجيو هما ال consommation نتاع les data centers هذوما. به، ملخص الحديث، نستعملوا ال IA ولا ما نستعملوهاش؟ ما قلتش ما نستعملوهاش، ما قلتش نشعروا بالذنب ولا احنا باش نتسببوا في خراب الطبيعة وال extinction تاع الفصائل الحيوانيه. اما قبل ما نستعملوا ال IA لازمنا نعملوا pause، وكلمه pause هذه نجموا ناخذوها كل حرف عندها معنى. ايش معناتها pause؟ Pause هي P. P، قبل ما نستعمل l'IA نطرح السؤال pourquoi، علاش؟ علاش لازمني نستعملها l'IA؟ Est-ce que l'IA باش تنفعني؟ Est-ce que نجم نخدم الحاجة اللي باش نخدمها وحدي كما متعود قبل؟ Est-ce que ثم اضافه؟ Est-ce que محتاج بالحق نستعملها l'IA في الحالة هذه؟ Est-ce que اللي باش نعملو ك impact على l'environnement ولو صغير وما يتشافش كشخص، est-ce que القدام كي نكثر من الاستعمال او انا استعمالي مع استعمال العباد اللي معايا كي يتراكموا بعضهم، ça peut justifier علاش استعملت ال IA؟ هذه ال P. ال A اللي في pause، عندك بالنسبة لل A، فماشي alternative؟ عندي شي حاجة déjà حاضره نجم نستعملها، نجمشي نخدمها وحدي؟ فماشي عندي choix entre deux outils، واحد outil رزين ي consommer برشا énergie والاخر اقل énergie، est-ce que نجم نستعمل l'alternative اللي هي اقل consommation؟ Est-ce que كي مش نخدم حاجة بال IA ومستحق اني نزيد نعملها modification، est-ce que نجم نعملها modification بحاجة اقل consommation d'énergie ولا نعملها بيدي؟ Donc لازمنا ديما نلوجو ثماشي alternative اللي هي اقل impact على l'environnement واللي هي تنجم تعطينا نفس ال rendu او rendu خير حتى. بعديك تجي ال U اللي هي usage précis. اش معناتها؟ يعني من الاول لازمني نحدد شنو هي احتياجاتي من ال IA، انا علاش استعملت ال IA، شنو هو ال besoin نتاعي، ونكتب لها بالضبط شنو محتاج، شنو نحبك تعطيني ك output وكيفاش لازم يكون، وشنو لازمك تستعمل كمعلومات وكحاجات اللي هي تعاونك باش تعطيك احسن résultat في اقل محاولات. Donc لازم انت من الاول الفكرة في مخك تكون واضحة وال besoin يكون واضح باش تعرف تحدد لل IA شنو مطلوب منها. هذايا بالنسبة لل U نتاع ال pause اللي هي ال usage précis. ال S، نجيو تو لل S. ال S هي suffisant. Est-ce que c'est suffisant؟ يعني كي انت تطلب حاجة من l'IA باش تعملها لك، ما نعرفش، باش يعمل لك résumé نتاع texte وخرج لك résumé، لكن لاحظت انه ال résumé هذا فما كلمة ولا اثنين لازم يتبدلوا، est-ce que انت لازم 100% تاخذ ال résultat parfait من l'IA وتقعد تعاود قداش من demande juste باش يفسخ لك كلمة ولا يزيد لك كلمه، ولا تجم تقف عند الحد هذاك وتكمل تصلح انت بيدك؟ Donc باش تشوف لازمك تكون قادر انك تحدد وقتاش ال résultat نتاع l'IA est suffisant وانت لازمك tu interviens ولا تستعمل une alternative اللي هي تنجم تكمل لك الخدمه. واخر حاجة هي l'évaluation. Même si قبل ما تستعمل l'IA خممت وفكرت وقررت انك باش تستعملها، لازمك ترجع بعديك بالتوالي بعد ما ت générer حاجة بال IA وتهبطها، كما وقت نتبعوا ساعات des trends نتاع فيديوهات ونتاع تصاور وما الى ذلك. ترجع تقول est-ce que انا استعمالي لل IA وال consommation اللي consommيتها باش عملت الحاجة هذه ça justifie vraiment l'impact اللي تنجم تعمله à long terme؟ يعني في الاخر لازمك تعمل l'évaluation، est-ce que بالحق انا ربحت وقت والا رصات لي ضيعت وقت اكثر من اللازم باش نخلي l'IA تعطيني اللي حاجتي به بالكل، وفي الاخر طيشت كل شيء وعملت كل شيء بيدي. donc لازمنا نخمموا بالحق، لازمنا ال pause هذه اللي نحكيو عليها قبل ما نخليو هيك ال réflexe نتاع كل حاجة نسمعوها، كل حاجة نحبوا نلوجوا عليها direct نجريو ل ChatGPT ولا Gemini ولا اي outil اخر باش نسالوه. لازمنا نعملوا pause ونقولوا انا توا j'ai un besoin، est-ce que ال besoin هذه نستحق فيه بالحق l'IA باش نجاوب عليه، باش نلقى اجابه، والا نجم نتصرف كما كنا نتصرف قبل دون رجوع الى حاجة يمكن يكون عليها l'impact بتاعها خطير، مش كان على المحيط اللي اليوم حكيت عليه لكن على برشا حاجات اخرى ان شاء الله نحكي لكم عليهم في فيديوهات مقبله. ما تنساوش كلمة pause حرف بالحرف، وما تنساوش تعملوا pause à chaque fois تخمموا باش تستعملوا l'IA، وتعطيو هكا روحكم فرصة باش تخمموا نستعملها ولا ما نستعملهاش، خاطر القوة متاعنا كإنسان، كذكاء إنساني، أنه نعرفوا نقولوا لا لل IA ونعرفوا وقتاش نقولوا إيه لازمني نسألها خاطرها في الحكاية هذه تنجم تعاوني. ميرسي، إن شاء الله نتقابلوا في فيديوهات مقبلة. سلامة.